هاي هنن جاهزات. هلا لنشوف الطعم، نتأكد من الطعم. أنا أكلت كتير عاشورا هون في تركيا، بس مثل هاي ما عدى علي. جربوها ما بتندموا على طريقة أبو العبد. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. قوامهم تقيل مثل الرز بحليب. أهلين وسهلين ومرحبتين بالمشاهدين والمشاهدات. اليوم بدنا نعمل حلا عاشوراء على الطريقة التركية، بس ما بيمنع أضيف عليها لمستي لنطور الوصفة وما نتركها على الطريقة التقليدية. هلا أخواتي بننتقل على المقادير. هون عندنا كوب فاصولية بيضة، وكوب حمص، وكوبين حنطة. طبعا هدول 3 مكونات بدنا ننقعهم قبل ب8 ساعات أو قبل بيوم. وفي عندنا هون فواكه مجففة، زبيب كشمش بدون بذر كوب، وكوب ونص مشمش مقطع مكعبات، وعندي كوب بندق، وكوب فستق سوداني. طبعا هدول بدون ملح، والفستق السوداني ممكن نزوده شوي للكوب ونص ما في مشكلة. وهون عندي تفاحة، وعندي ظرف كريمة شانتيه، وعندي معلقتين نشا، وهون عندي 3 كوب سكر، وعود قرفة، و4 ل5 حبات قرنفل، وبلزمني من 3 ل 3.5 لتر حليب. اخواني هلا عندي هدول 3 مقادير، بس نحطهم على النار. من بعدها رح نستعرض مكونات اللي رح نزين فيها. اخواني هون بننزل الحنطة، نسويها بهذا الشكل عشان نعرف قد نضيف عليها مي، عشان نغمرها بالمي. هيك تمام. وهون عندي بالطنجرة الثانية رح انزل الفاصوليا الحب، رح انزل معه الحمص الحب، رح اضيف عليهم شوية مي واشغل عليهم النار. بنغطيهم ونتركهم. وهون عندي طنجرة رح انزل عليها الفواكه المجففة، الزبيب والمشمش. نصب عليها مي حوالي لتر، وبنتركها تنتقع. هلا اخواتي بدنا نستعرض مقادير التزيين. اخواني هدول عندنا المكونات التزيين اساسية. هون عندنا الرمان اساسي، وكوب لوز، وكوب جوز، وكوب جوز الهند، وظرف زبيب كشمش ناعم اسود. وفي عندنا هون هدول اختياري، عندنا مثلا كوب كاجو وشوية فستق حلبي مجروش، هدول اختياري. هلا اخواني بعد ما اسلق الفاصولية والحمص والحنطة ويجهزوا برجع لكم. وهلا اخواني عندي البقوليات جاهزة. هون انا محضر طنجرة فيها 2.5 لتر حليب وكبروها للطنجرة. هلا بدنا ننزل بقوليات للحليب، بس في هون عندنا حركة بدنا نعملها. هون عندي نص لتر حليب، بدي انزل عليه نص كمية الحنطة عشان بدي اضربها بالمكسر. هيك اخواني بنسحبها بدون مي. وعلى فكرة اخواني هي الوصفة بتنطبخ بمي، بس انا بستغرب انه مثل هيك وصفة نحن مكلفينها وصارفين عليها، اذا بنطبخها بحليب تطلع اطيب. هلا اخواتي هدول بدي اضربهم بالمكسر. هون عندي الفاصولية والحمص كمان بدي اسحبهم من المي وانزلهم على الحليب. هلا هي بدي اصفيها من المي. تمام. هلا بنزل على الحليب. على الحليب انا مسخنه على فكرة، يعني عشان ما اطول معكم بالتصوير. وهون عندي الفاصولية والحمص. بسحبهم بهذا الشكل بنزلهم على الحليب. هلا اخواني هدول بضربهم بالمكسر
واذا ما في مكسر او خلاط ما في اي مشكله، بننزلهم مثل ما هن، بس هيك اطيب اذا ضربناهم. بس قبل ما نكمل نشغل النار على الحليب. هلا اخواني بعد ما ضربناه بننزله على الحليب. هلا هيك نعمل لنا تقليبه، وراح نتركهم لوقت يغلي الحليب. هلا اخواني عندي الحليب سخن بس لسه ما غلى. هلا بنزل عليه الفواكه المجففه بهذا الشكل. هلا هاي المي بشغل عليها النار، وبنزل عليها القرفة والقرنفل والسكر لوقت ما يذوب السكر. وهدول بنعمل لهم تقليبة. تفاحة ضروري نقشرها، بنقشرها يعني هلا تقريبا وقت بدها تلزمنا مشان ما يتغير لونها. كمان اخواتي بنقطعها مكعبات صغيرة. هيك اخواني بهذا الشكل مقطعة. هلا اخواني بكوب حليب بنفضي ظرف الكريمة الشانتيه، بنضربه بالمضرب. بننزل عليه النشا. هلا اخواني عندي الحليب غلى، بداية الغليان. هلا بنزل عليه التفاح، بنزل عليه البندق والفستق. وبالنسبة لعيار السكر أنا رح أقترح عليكم اقتراح. بعد ما يزبط القطر وننزله عليهم بندوقه، إذا كان تمام تمام كان بها. شفناه لسه بده شوي، فينا نضيف له نص كوب كوب على حسب الرغبة. شايفين إخواني عندي هون الحليب عم يغلي وعندي القطر عم يغلي. خلص القطر بطفي عنه، بسحب القرفة والقرنفل عشان ما يطلعوا لنا بوقت الأكل. بصب القطر. هلا بنزل عليهم كريمة الشانتيه. هاي كريمة الشانتيه بتعطي طعم طيب وبصير القوام كريمي، شغلة كتير مرتبة. هلا مجرد ما تغلي تقلب قلبتين ثلاثة، بنطفي عنها وبنتركها شوي ترتاح، بعدين بنصبها. اشوفكم بوقت التقديم. هلا اخواني صار وقت نسكبهم بالصحون. انا هون بحضر صحون، هدول صحون الالمنيوم مشان ما اعذبها لام العبد. بسم الله. طبعا هيك اخواني بدنا نحرك ونصب نحرك ونصب. هلا اخواني بصبهم وبرجع لكم. وهي اخواني بعد ما صبيتهم هاي هي الكمية طلعت معي. هلا بدنا نزينهم تزيين اختياري، فيكم صفوهم صف وفيكم تزينوا عشوائي، كيف ما بتحبوا زينوا. انا من ناحيتي بدي اصفهم صف لاني سهران والجو لطيف والسماء صافية والعصافير تزقزق. هلا اهو فرشينا جوز الهند، بنصف هيك جوز، واللي ما عنده صبر يرشهم رش عشوائي بمشي الحال، كيف تحبوا زينوا. هلا فينا نحط هيك لوز، واللوز فيكم تستعملوه مقشر.
ناخد رشة فستق مجروش طب النص، نحط رشة كشمش، نحط معلقة رمان بهذا الشكل. وهلا اخواني بعد ما خلصت تزيين هنشوف ايش انجزنا. هاي هن جاهزات. هلا لنشوف الطعم، نتأكد من الطعم. شايفين اخواتي؟ قوامهم تقيل مثل الرز بحليب. انا اكلت كتير عاشورا هون في تركيا، بس مثل هاي ما عبد علي. جربوها ما بتندموا على طريقة ابو العبد. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، واتمنى تشاهدوا فيديو الكبسة لانه عن جد عملت كبسة تتقدم للملوك وما جاب كتير مشاهدات، اتمنى اللي ما شايفه يشوفه. السلام عليكم.